عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في فيديو جديد نتمنى ينال الاعجاب ديالكم. سمحوا لي غبرت بزاف، ولكن حيت كانوا عندي شي ظروف صعيبة داكشي علاش ما لحتش des vidéos. المهم غادا نعاود لكم هذه باش غير اللي العبرة ماشي لشي حاجة اخرى. بالنسبة للناس اللي ساكنين في des appartements، خاصكم تعرفوا ان la loi elle permet locataire، يعني السيد اللي كاري لك مول الدار، انه يدير une inspection. donc انا كنت ساكنة في un 4 et demi، السيدة جات pour l'inspection، طاحت انني كنت مريضه كيف ما كنتش دايرة ال ménage للدار، ما كنتش جامعاها مزيان. المهم مني جات، انا salle à manger كنت رادها بيت للدري، ساداها ما ساداهاش، ما دايرة ليها خميه، ويعني كانت المهم ما كانش داكشي مزيان tout simplement. وبانت ومدايره في الصالون، مدايره فيه fauteuils، مدايره فيه salle à manger. المهم كتبان الدار مضيقه pour un couple و 4 enfants، يعني كتبان الدار مضيقه بزاف. وعاد زيدو بيت نعاس فيه des meubles، فيه عاوتاني le lit ديال البنية الصغيوره. المهم مضيقه. السيدة تصيفطات لي une lettre، قالت لي الدار مسخه على مسخه بزاف. المهم هذا لان بانوا لها حتى الحيوطه مسخين وداك الشيء. نتوما عارفين وليدات راه ولا بد يحطوا يديهم، يهزوا ستيلو، يكتبوا، يعني واخا ترد البال ترد ولا بد تيوقعوا بحال داك الشيء. حنا تنصبغوا الدار، حنا déjà صبغناها، ولكن مني كانت جاية يعني vraiment ما درتش، j'ai pas nettoyé. المهم كنت مريضه، كان دوزت واحد 2 jours ب la grippe صعيبه، ويعني ت cumula داكشي، والراجل تيكون خدام من الصباح حتى العشيه، تيجي تا هو عيان، يلا جهدو، يعني يلا جهدنا on prépare à manger للدراري وتنتكلفوا بهم le temps باش يمشيو. صافي، قالت لي الدار مسخه، وصيفطت لي une lettre كاتبه فيها comme quoi la maison elle est trop petite pour la famille. خاصكم تعرفوا ان la loi هنايا normalement à Montréal كاين une superficie par personne، يعني ملي تيكونوا une famille nombreuse عندهم واحد la superficie خاصهم يسكنوا فيها. دابا مع la crise ما تيحكروش بزاف، ولكن راه كاينه la loi، يمكن 58 mètres carrés pour 4 personnes par maison. مهم صافي، انا ما نكذبش عليكم، مني شفت هذيك la lettre و ça touche les enfants، شعلت فيا العافيه. ناري كي دوزت، ما نكذبش عليكم، دوزت 3 jours. بعد 2 jours الاولى ما تنعش، لانها وقالت لي غادي نعاود نرجع pour faire l'inspection. الله ودي يا اختي. المهم ما بقيتش باغا ناخذ le risque ديال انها تجي وتدفع ليا le dossier، من بعد le régie الا شافوا بحال هذيك la lettre مكتوبة راه من صباحهم غيصبحوا عليا DPJ، لانه حتى هما راه خاصهم يديكلاريو. ايوا صافي مشيت، صافي ديك الساعة بديت تنقلب على الكرا، تنقلب على un 5 et demi، لانه pas possible، ما نكذبش عليكم، جيت الاولاد وما معناش اللعب. صافي لقيت، مشيت تنقلب، لقيت واحد، المهم دفعت ليه 5 et demi. من بعد ما جاوبنيش، تعطل عليا في la réponse، حيت هنا خاصهم une étude، يشوفوا لك les crédits ديالك، واش tu es un bon payeur، les ressources ديالك، واش تقدر تخلص هاد الدار اللي غتكريها ولا لا. و les prix، ما نقولش لكم، les prix طالعين بزاف. ايوا صافي مشيت بديت تنقلب، لقيت واحد الدار اخرى عاوتاني قريبه ليا، حيت انا ما بغيتش نخرج من بوشيرفيل، ما نكذبش عليكم، يعني ما عدا الانسان الا غادي يشري، mais الا كان كاري كاري، اللهم يكري في شي بلاصة اللي زوينة وكيعطيو beaucoup beaucoup de services، وفيها بزاف ديال هادو les centres de loisirs للدراري الصغار، فيها بزاف د الحوايج اللي زوينين. حتى من بعد ندير لكم فيديو شنو فيها. ايوا ça وكي ils donnent beaucoup d'aide، فهمتي؟ par exemple انا مثلا les activités للدراري كيعطيونا à hauteur de 500 $ par enfant، لانهم مثلا ما عندناش des ressources اللي طالعين على 60000 دولار. صافي، par exemple انا عطيتكم غير un exemple. صافي دازت، مشيت لقيت واحد l'appartement، قلت غادي نمشي نشوف هذيك، ما طحت غير فيهم هما نيت، c'est le même gestionnaire ديالتهم. ناري ما نقولش ليكم، وليت تنقول صافي ما غاديش، ما كاينش لاش غادي نعيط ليها ولا نشوف الدار. المهم دخلت ضربت دوره بسيطة شوية، انا نقول اجا نخسر الا عيطت، اجي نعيط. صافي وانا نعيط لها، قلت لها فلانه راني لقيت، قلت لها انا غنسمع النصيحة ديالك، t'as raison، الدار صغيرة عليا. وهي تقول لي انا ما بغيتش تخرجي من الدار. هذا المهم داك الزواق ديالها. Heureusement طاحت في عربية اللي هما لبنانيين. هما قالت لي واحد السيده، قالت لي كون كانت قبقبيه كون عيطت DPJ. الله يستر وصافي. المهم صافي، مشيت عيطت ليها، قلت لها فلانه، انا سمعت نصيحتك، راني تنقلب وراني لقيت عندكم. قالت لي وطلعي شوفي الدار بعدا. قلت لها انا طلعت شفتها، يعني نتوكل على الله. قالت لي راه الدار ما غتخوى حتى le 1er mars. قلت لها غير توكلي على الله، صافي انا بغيتها. قالت لي صافي واخا، صافي هي هذيك. الحمد لله، يعني يسرت، ما عكستش معايا ما حتى حاجه. قالت لي صافي، غير الدار راها كبيره، فيها ثلاثة البيوت، الكوزينة ديالها كبيره، لان الاخرى راه كانت مضيقه الكوزينه، زعما ما نقولش ليكم، ما عندك فين تحط حتى حاجه، حتى حاجة ما عندك فين تحطها. صافي هي هذيك، عاد بديت في procédure، عاد سنيت معاهم le contrat في الدار الجديده. C'est plus cher، لان تقريبا تتقام علينا ب 1500. ما نقولش لكم، راه اللي كان كاري قبل مني كان كاري ب 1150. يعني شوفوا غير من الكراي اللي قبل مني ليا انا شحال تزاد، صار علي 200 دولار. وما فيها لا ما لا ضو، ماشي الماء ما تيتخلص، ما فيهاش الضو، يعني كتزيد la facture ديال Hydro-Québec حتى هي، ولكن فيها الشوفاج. ايوا صافي هي هذيك، صافي بديت كنجمع. ما نقولش لكم الروينه د التحوال. Je me suis rendu compte عندي القرابل بزاف. مهم خديت داكشي، ديت معايا داكشي اللي غادي خاص. تبارك الله هنايا يعني حوايج d'hiver خاصك تحطم، حوايج d'été، les manteaux ديال l'automne، ديال le printemps، زعما كاين الحوايج ولا بد كاين الحوايج. صافي المهم جمعت حويجاتي، قضيت اموري، صافي والحمد لله. دابا تحولت، تانستاليت في الدار الجديده، الحمد لله. يعني وليداتي تيسعوا، حتى انا تيسعت، ولهاد الساعة مزيان. المهم النصيحة اللي نقدم لكل واحد هنا هو ما تسناش حتى يجي. الا كنتو famille nombreuse، ما تسناوش حتى يدق عليكم شي واحد وتوليو sous stress، sous pression، خاصكم تقلبوا على دار اخرى، خاصكم هذا. الا كنتو مثلا une famille، هو كيقول لك 3 4 et demi، يعني جوج بيوت، جوج بيوت il est idéal au maximum pour une famille ديال 5 personnes، à savoir que la superficie كتحكم حتى هيايا. ايوا هذا ما كاين. القانون ما كيعطيها le droit، tout le droit انها تت inspecter local ديالها au cas où كانوا des dégâts، باش حتى هي تتقوم باللي عليها، يعني ال locataire. هنا اللي بغيت نقول لكم هو انه c'est vrai que la loi كتحمي الكراي، ما يقدرش مول الدار يخرجك من الدار الا باغي يعطيها، باغي يسكن فيها ولا باغي يسكن فيها ولادو. ولكن راح كيف ما كيحمي الكراي كيحمي مول الدار. مول الدار محمي لواحد الدرجة حتى هو، عنده بزاف ديال القوانين اللي كاينين في الصفو، on se rend pas compte، ولكن راه داكشي اللي كاين. الناس كانوا les augmentations بزاف هاد العام، ولكن راه le coût de vie طلع. تيحاولوا، le gouvernement تيحاول يعاون، تيحاول ي stabiliser هاد شنو كتسمى، هاد التضخم، ولكن تيبقى هادشي اللي يعني الهدي في العالم كامل. Le coût de vie طلع، coût de loyer طلع، والحمد لله. المهم فيديو بسيط، نتمنى ينال الاعجاب ديالكم، وما تبخلوش عليا ب les likes وب les abonnés. الا عندكم تساؤلات، الا عندكم مواضيع بغيتو نجبدها لكم، مرحبا. الله يسر.